اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين، الصحة لاباس، كلشي مزيان. اش كتعاودوا؟ اجيو تشوفوا الطريقة باش كي يحضروا الراس ديال الغنمي، طريقه الدجاج المحمر. كيجبدوه من داك المشوى، شوف كي كيقطعوا داك الشيء، رائع ورائع جدا. شوفوا داك الشيء كله كيتفرتت، يشهيوكم واحد شويه. شوف، هذا هو، قطعو كامل، هو فرتتو، كيحيد ليه داك الشيء اللي خايب في العينين. دابا غادي يجبد المخيخ، غيجبد المخ ديالو، الطريقة اللي هي رائعة ورائعة جدا. شوف اللحيمات تا هما مشويين. شوف داكشي كله بحال ديك الطريقة باش كيحمروا الدجاج، نفس الطريقه. داكشي رائع. تحياتنا لكم كبيره.